بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم حضورتي وصلت تنرستنا وما خير الغير مفردنا وما خير الغير مفردنا حضورتي وصلت تنرستنا وما خير الغير مفردنا وما خير الغير مفردنا كفار وجل أبو طالبا هلك باب البدر عاجبا دستورا رد بوتن غيبتنا دستورا رد بوتن غيبتنا حضورتي وخستدتنا رخصتنا وما خير الغدر مفردنا وما خير الغدر مفردنا سادلي وجهه بابلي بيچارا درم دفتر کلی سادلي وجهه بابلي بيچارا